منين جاي الصوت؟ الله يستر. يا رب دخيلك تتلطف فينا. يلا امي يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفي يا ابو، شو صاير؟ شو عم تعمل؟ بتلطف يا رب. دفع هذا اول شكو مسكين. يقع راسك العواري ولا ما بعرف شباب حرق هون. طاحون؟ لك يخرب بيته. قول برسم الحوتاب اختفى العمى. يعني منو هاد برأيك؟ مين بده يكون اللي عم يقوص على المضافي وخص نص مصوب رصاصة على معتز؟ شو له عنده؟ مين قالكم كان عم يغوص على معتز؟ ليش ما تقولوا كان قصد واحد تاني؟ معقول يكون قصد يفرمني بليلة عسي؟ ليش؟ يا جماعة هذا اللي قوص على أخي معتز، ولو ما اجت بالحديد كانت صابته. يا جماعة لا تشغلوا بالكم، أنا رح باشر التحيات. بدك تشوفوا لهذا المجرم اللي اجى بده يعكر الجو علينا بعد ما راح. لا، أنا رح أعرفه وانكشف. إيه والله لو كان تحت سابع أرض ما حدا قتاله غيري. روي أبو العز، روي برضاي عليك، خليها بجودتي ورجينا مرجلته. بس إذا ما طلع معك شيء احنا قدها. وحياة غلاوتكم نجيبه وين ما كان يكون، وحياة عدو لا تقولوا رخصت. لو كان بحضن امه راح تجيبه، انتوا ايش الموضوع؟ لك شلون بدنا ننسى شلون ووصوا كان على المقتل. خلينا نفض سيرة يا جماعة ونرجع على المضافة نكمل كتب الكتاب. اسمعوا، كل شباب الحارة بتضل هون وعيونكم 10/10. غلط، انتوا شو؟ عيونكم 10/10 على صديق بعد يفلت ممكن بنوم. ان شاء الله الف مبروك يا فريال خانم. هاتي وفره. تمشي. ان شاء الله الف مبروك يا ام توفيق، والله فرحت لك من كل قلبي. الله يبارك بعمرك. لك اخ منك اخ يا فريال خانم، لو كنت قبلتي كنا عملنا لك عرس مطنطن ولا بنت 14 سنه. ايه بكره بالمباركه نعمل لها احلى حفله. اي والله. يلا يلا يا بنات غطوا على وشكم، بدنا نطلع نوصلها. يلا يلا امشي دوبي. يلا امشي يا شحني. امشي شو الله معك. صباحية مباركة بنت عمي. مباركة علي وعليك ابن عمي. شو هالدمعة؟ يسلموا ايديكي، اطيب قهوة بدوقها بحياتي فريالو. وايديك تشكل قاسي صحة وهنا. صحيح شو بدي اقول لك؟ ان شاء الله نمتي مرتاحة بالليل. يعني لولا ما شخيرك كان عالي شوي. شو هالحكي؟ هلا انا كنت عم بشخر بنومي. اي والله وليش الكذب؟ يعني شخيرك كان واصل للأبائبية. مو معقول. مو معقول شو حكياتك زراف يا بنت عمي. لا ومالي خبر. شو بدي اقول لك تاج راسي؟ قولي. يعني انت عدم المؤاخذة ليش قبل هلا ما تجوزت؟ يعني بتعرفي يا بنت عمي، السفر والروحة والجية ومشاغل الحياة يعني كله بعدني عن اني كمل نص ديني. بعدين نصيبي ارجع لهون واتجوزك اليك. إلا كان بنت عمي من لحمي ودمي وما بيحن على العود الا شروق. بس دير بالك ابن عمي، ما يقوم العود يبس. شو وينه معتز؟ راح؟ لا مرت عمي، معتز قاعد بأوضته وقافل على حاله الباب، حتى السفرة ما رضي يكسرها. قولي على قامتي، ليش قليل اللي صار امبارح؟ لا والله يا مرت عمي ما أنا سهلة، الله وكيلك طول الليل وهو عم يهدس بنومه، وأنا عيني ما نامت ولا تبكي وأنا عم فكر بهالقصة. إيه الله لا يوفقه اللي عمل هيك عمل. لك شو بده منه؟ بدي أفهم. بتعرفي مرت عمي، والله أنا صرت خاف عليه لما يطلع ويفوت. اوعك يا مخيرية، اوعك. الرجال اكره شي عليه، تسأله مرته وين رايح ومنين جاي. حصور أعلى منيح لكم العز احصروه. هلا إيش كان أبو جودة له إصبع بالقصة معناها بيعرفوا منيح ليكون نوري ما بيسترجي يعملها. لكن مين بسيطة يا أبو جودة الكلب، بسيطة. شو عليه
أنا وراك والزمن طويل، والله لأسلخ جلدك وأعمل منه دربك كاد. والله السلاح لك انت شو عم تحكي يا ابو شوكات؟ متاكد من هذا الحكي؟ ان الله ما كذبني، كل شيء شاكك فيه من ناحية ابو جودة مزبوط، لانه مثل ما سبق وقلت لك انا واخي معتز بزماناتنا مقوصين عليه. ايوه، يعني هذا ابو جودة واحد داهية مو سهل منوب. اعوذ بالله، هذا حية من تحت تبن بيلعب على الهسي. تسألني عنه بس انا كل شيء اكل همه يا سيد مأمون. اخي معتز خايف يورط حاله بشي ورطة بعد ما بلشنا نشك انه ابو جودة هو ممكن يكون ورا الحكاية. لك يا عصام، اللي عم تقوله لساته كله شك بشك، ما حدا متاكد منه، ولو كنت انت ومعتز متاكدين منه كنت بفرجيك شو بعمل بهذا الضراب السخن اللي اسمه ابو جودة. قسما بالله كنت بعمله عبره لكل اهل الشام. انا لازم لحق اخي معتز قبل ما يعمل له شي عملي. ايه مزبوط. اسمع لك، خليك قاعد تكي ولا جعلك. شو صار بالقهوه فريالو؟ الضيف ملبس بين ما رجع لك. يسلموا ايديك على القهوه، انا رح اغير اوعيه هلا. اهلين وسهلين صهري، ان شاء الله نهارك عربي بالف الصلاه على النبي. هيك ها دايم الدوم ابقى طلطل علي. مشان الله ما تواخذيني مرت عمي. تفضل. خلاص انت اطمن، ان شاء الله ما بصير غير كل خير. عم نعزلك معنا سيد مأمون. الله يخلي لي اياك. يلا بدك شيء؟ سلامة عمرك. السلام عليكم. مع السلامة مأمون بيك. شو هي مأمون بيك؟ اسمع لك، من اليوم ورايح بتنادي لي عمي، لاني انا بمكانة ابوها لحرمتك، ماشي؟ والله على راسي عمي. يلا السلام. ايه صحيح، اسمع لك، اذا مر لعندك معتز هديه وروقه شوي لبين ما ارجع. صار عمي صار. يلا سلام. مع السلامة، على مهلك على مهلك. لك شو عم تساوي يا فارس؟ شو عم تساوي؟ ما في شيء بس جتنا لهي، تعرف طيبة بس شوي مرة. أكلت من هاي؟ ايه شو بتعمل هاي؟ الله يصلحك يا فارس، وينك؟ 3 أيام بتضل قاعد بالبيت ما بتتحرك منه؟ ليش شو بتساوي هاي؟ شو بتساوي؟ لك هي رح له فارس. اخ يا مأمون بيك، اخ لو لقطته لهذا المجرم، بس للاسف شلون هرب مني ومن عناصري ما بعرف. يعني يفهم من كلامك يا ابو جودة انك ما عرفته. للاسف يا مأمون بيك ما قدرت اتعرف عليه. اسمع يا ابو جودة، هلا انت ما صار لك زمان بتعرفني، واذا بدك تكون علاقتنا قوية يعني لازم نكون صريحين مع بعض. سبحان الله، بتحتاج مساعدة عند حدا، واسطة ولا تزكية، مساعدة مني، يعني لازم تصارحني بكل شيء واعرف عنك كل شيء. صدقني ما عم بفهم عليك مأمون بيك، بعدين انا ما كذبت عليك لا سمح الله. معناها مصر تلف وتدور وتغني موالك. بهيك حالة قد أعذر من أنذر، وخلينا نتفاهم عند معالي رئيس مكتب الأمن العام. بوس ايدك مأمون بيك، فهمني شو الحكاية. هلا اللي بعرفه أنا إنه في تار قديم بينك وبين معتز وعصام، خاصة بعد ما قوصوا عليك. واللي بعرفه أكتر، الزلمة اللي بعته ليقوس معتز ويقتله اجى لعندي وحكى لي كل شيء. قصدك ابو طاحون؟ شعك بتعرفه؟ اي نعم يا بيك بعرفه، وانا بعته مشان يقتل معتز، لانه جنابك ما بتعرف معتز واخوه عصام شو سووا فيني. اجوا على المخفر لهون وقوصوني مشان يقتلوني، بس رب العالمين ترقف بحالي وما متت، وشح الرصاصة لساها ببطني، وكل كام يوم بينزل جرح علي ما بيخليني نام يا بيك. معناتها انت قاعد ورا هالمكتب مو عامل رئيس مخفر ولا لتحمي الناس ويستتب بالامن، عامل لي رئيس عصابة وبتقتل اللي بدك اياه وعلى كيفك، لا ومجند مجرمين لهالغاية. بوس ايدك يا بيك، بوس ايدك يا بيك، انا ما سويت اللي سويته الا من كتر ما قاسيت من معتز واخوه، بس اعتبرني غلطته منك السماح. استر علي، الله يستر على حريماتك يا بيك. ماشي، هالمرة رح امرق لك اياها. كتر خيرك يا بيك،
كتر خيرك، بس بتمنى عليك كمان انه ما حدا يضرب الشيء اللي صار، لانه ما بتعرفوا ان انت لهالحارة الطبع يا بيك، هدول ما بينسوا لو بعد 100 سنة. اطمن، انا رح انسى كل شيء بعرفه عنك، وراح نتساعد انا وياك ونلفلف الموضوع، بس بشرط انك تنسى معتز واخوه وتشيلهم من تفكيرك ونخاعك. استبينا يا ابو جودات؟ استبينا ابو بيك، استبينا. اللي بدك يا رح يصير. رح قيم معتز واخوه عصام من الخاعي وبوس ايدك وحطها على راسي منيح هيك. يا نوري مرشدي، الله يرضى عليك يا نوري، روح جيب لنا صدر كبير مدلوقه من نحل اسنانه لمأمون بيك حبيبنا. صدر مدلوقه سيدي؟ لا تعذب حالك، وما بدي شغلك عن شغلك، بعدين ما بدي يتأخر عن صلاة الجمعة. قربت والله قربت. ابو محمود، شلونك عمي ابو محمود؟ الحمد لله. شريك الحبوس انت على راسي، ما بدك تروح على صلاة الجمعة؟ بلا. هات ايدك لك، هات ايدك. يلا يا رب. يا الله بسم الله. هيك بدك تمشي على مشيتك، هي يا دوبنا نحن بصلاة العصر. يلا شد شوي. أكثر من هيك ما بقطع بدي امشي. يلا. لك تروحي خنق على هالحكي، بدك تحكمي عن الرجال من اول ليله. قال شو؟ قال بيشخوا. ليش في رجال ما بيشخوا؟ كنتي من الاول لا توافقي على جوازي. ايه شو بعرفني؟ نعامة على قلبي ورضي، قال بعد الكبرة جبة حمراء. لك يا حبيبتي يا فريال، انت وابن عمك بدكم وقت لتاخذوا على بعض. لا تنسي انه لك زمان عايشه بلا رجال، وهو اضرب عليه عزابي عايش بلا مرة. بقى بدك تطولي بالك شوي. مو بس هيك مزكي، في شغله تانية. انا البيت هون ما عاجبني، ماني قدرانه اعيش فيه، مو متعوده عليه. يو العين، قال شو لك بالقصر؟ قال له من امبارح العصر. شبو هذا البيت واسع وشرح، والقعده بارض الديار بتجلي السودا. بعدين لا تنسي انه هذا بيت عمك ابو صالح، الله يرحمه ويجعل مسواه الجنه. ما اختلفنا يا ام زكي، بس مثل ما انك شايفه البيت هون كبير كتير وفي اوض كتيره ما شاء الله، يعني انا خايفه اعيش فيه لحالي. وغير هيك قلت لك انا مالي متعوده على العيشه هون، ما بقدر اعيش ببيت تاني غير بيتي. حطي لسانك بتمك واسكتي، قيمي هالشغله من بالك وعودي حالك على العيشه، بعدين بيزعل ابن عمك. الله لا يوفقك، لك شو اللي جابك لهون؟ احكي. سيدي في موضوع ضروري جيت خبرك فيه، ولولا طلع امر نقلي من الكلاكون ولازم انتقل على مخفرتون ما كنت جيت لعندك. شو هو الموضوع؟ عرفت لك مين اللي قوص هون بالحاره اللي كتب كتاب. مين هو؟ واحد اسمه الطاحون. وشو عرفك؟ كنت طالع دوريه بحاره المسكي ولمحته هرب هنيك من الاساطيح. وانت بتعرفه لهذا الطاحون؟ بعرفه منيح سيدي، هذا واحد نصاب حرامي قتال ببيع ابوه مشان الشورى. ماشي، هلا انت روح من هون ولا عاد تفرجيني وشك. ابن عمي شبك فيك شي؟ ليش شارد؟ ما في شي بس هيك حاسس حالي مخستك ومضابعه شوي. سلامة قلبك تقبر عظام. الله يسلمك. تفضل. يسلم ودي اياها. ابن عمي شو رايك احكي لك حكايه حلوه كتير كتير كتير؟ احكي هاتي بشو. كان يا مكان بقديم الزمان سالف العصر والأوان لحتى كان في تاجر كبير كبير كتير من أكبر تجار الشام، وهالزلمة صار له متجوز أكثر من 7 سنين، واخطي ما كان يجي لا ولد ولا تلد، وهالحرمة اللي عنده يا ابن عمي ضاجت كتير وطق قلبها على ما تشوف صبي أو بنت. وبليلة من الليالي دعت لربها وقالت يشهد علي ربي إذا بيجيني صبي أو بنت ما رح أسميهم لحتى يكبروا وهنن يسموا حالهم لحالهم. ايوه. وبإذن الله وكرمه يا ابن عمي كانت ابواب السما بهديك الليلة مفتوحة، وهالحرمة طلعت بنفس اليوم حبلة. يا لطيف. ايه ابن عمي، ومرق شهر وراح شهر واجا شهر، وهالمرة ولدت وجابت بنت بتاخد العين، بتقول للقمر قوم لأقعد محلك. يا سلام. ايه كملي. يعني سعادة الكومندان، هي علاقتي مع الحارة بشيء من التفصيل. Parfait.
بدي اياك تنتبه منيح وتستفيد للماكسيموم من زواجك من هي بنت العاقة. اكيد. في تلغراف وصلنا بيقول انه في مساجين هربوا من سجن اغواد، واحتمال كتير يلجأوا لحاقة الطبع لانه عندهم سوابق. بقى هي من مسؤوليتك. خلص رح نراقب الحالة بهدوء. حلو. بيضنا النمخ بتمر لعند المحاسب وبتاخذ مبلغ من المال مشان شراء البيوت ومشان مصاريفك الخاصة. وهيك يا عرق عيني انكتب كتاب ست الحسن على الأمير، وعملوا لهم عرس مطنطن وعزموا عليه كل كبارية الشام، ودامت الأفراح وليالي الملاح 7 سنين. وتوتة توتة خلصت الحتوتة. حلوة ولا فتفوتة؟ حلوة كتير. حلوة كتير يا بنت، منلك هالحكاية. عندي كتير ابن عمي قد ما بدك. يا ستي أنا هلأ رح بحكي لك حكاية أحلى منها كمان. طيب احكي لي. حتى قبر. يا ستي كان في غول